Salut les filles, j'espère que vous allez bien. سامحوني على الصوت. جيت اليوم فيديو جديد نشاركه معكم. اليوم البنات جيت فيديو جديد نشارك معكم هاد الضفيرات اللي بيهم بالسكوتش والحكاكة تاعهم، bien sûr الهم حنا، وزيد en plus de ça super réglé. هادو تاع الجال، كاين تاع الجال يجو هكا، كاين ماشي تاع الجال يجو في ساشيات، وانا عندي تاع ساشيات راكو عارفين، وعندي هادي تاع le gel. هادو البنات يديروا 85,000، حنا عندنا في وهران 85,000، الواحد شحال يبيع. انا بطبيعة الحال bon يجو عفوا يجو هاد الضفار، شوفوا كيف شايفين، وتجي معاهم هاد السكوتش. انا بطبيعة الحال ما غاديش نديرو. وكاين هذا اللي تدكو به هاد البلاصة، وهادي باش تحلو باش يدخل ال colle راكو عارفين، وهادي bien sûr باش تحكو زيادة ولا المهم تواسو الضفيرات. OK bon هادو هما 4 صوالح، كاين ضفيرات وكاين le scotch تاعو، كاين اللي ديرة وتقلعه، كاين هذا وكاين هذا. انا bien sûr ندير هذا super glue تاعي. غادي نبداو بالحبه ونشاركها معكم حبه بحبه. Voilà البنات، هنا غادي نحك حبه بحبه. سمحونا على هذا الصوت parce que راهم قالك هدموا جامع وغادي يبنوا في بلاصة جامع، alors داروا الحالة ردوها كارثة، غير تروبات دائما نهضروا الغبرة تواقي toujours مبلعين غير في الليل. في الليل تني طيبي تسيقي داك البالكون وداك السطح، غير دبي البارح نقيت كلشي. قامو درك انا قلت كملوا، قامو عاودو يزيدو في التراب يعاودو. طيب باش غادي يبنوه انو زماره عندك عام عامين، bien que عارفين bien sûr ياكلو الدراهم من تحت لتحت. المهم نولو الفيديو تاعنا. هنا غادي نحطهم كاع. هنا غادي نبداو بالضفر الكبير. Voilà حوالي انا toujours غادي ندير direct بلا داك العمود اللي عطيناه هنا. Voilà لصقت نكملو هنايا. Bien sûr غادي نديرو الابره باش الكره تاعنا تهود. انا حليناه، بداو بالصبع الكبير. من هو تاع مطفالي نقلعهم ما نحملهمش، مانيش عارفه علاه. ما نحملهمش وكما يطولوش بينو كاع، بصح باش نخليهم طوال هكاك لا نقلعهم وندير الطفال. شوفوا كيش شباب simple، فهمتوا؟ حتى كان يجيب les couleurs، des fois ندير les couleurs des fois لا. غادي نديرو نكملو كاع اليدين ونوريكم النتيجة. شراهم البنات؟ ديرهم بالكولا. انا des fois ندير هادو نقلعهم، كي نصلي نقلعهم، درتهم عادي. كي كنت زعما عندي مناسبة ولا كيما دروك راني خارجه، bien sûr نديرهم. راكو عارفين من الوقت ماكيت تنقي روحك منا منا منا، فهمتوا؟ شوية ستيكي روحك، ماشي غير سامحه سامحه في روحك، شعركم ما تمشطيش شويه، سواء اللي عندها الدراري ولا ما عندهاش، ستيكي روحك شوية كما قالت ريبيكا. سامحيني بعمرتكم، بغا تقولوا راجل خدعني ولا راجلي شاف واحدة اخرى. والله على بالي على بالي. شوف كي جو علامة. هما خرجوا les خرجوا tendances. انا شريت في ال carré وشريت في يجي pointé، غادي ندير في ال carré باش تجي simple. انا زايره باش يشد جو top، جو top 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 top. هما تشوفوهم هكا رقاق ماشي مزيرين، بصح كي نشدو مزيرين. جو هبال، شو كي جو شو top. نزيدو اليد الزوج، اليد الزوج حكيناها صاي، غادي نكملو الباقي. اللي ما اشتركتش تشترك، ماشي غير تفرجوا donc abonner راهي باطل. انا كنتفرج القنوات الاخرين عادي normal، تفرج abonner، عاونوا تعاونوا. تعالوا فروحتيكم، عندنا حياة وحدة، كلوا وشربوا وتنعموا وحوسوا. ولا واش قال؟ نجيب نكملو، مبقاش بزاف. خير ما عند الكوافوز قوية يحكوكم تفركم حتى للقلب. شحال من جليد ديرة وشحال شحال شحال الشكل. شنو هادو تاع 85 اللي ما قدتش، كاين تاع 15000 يجيب les couleurs 10000 15000 20000 وسقي على عمرك. يجو كيما اللي عند ال coiffeuse اللي يديرهم. سمحوا لي زعما حقيقة les coiffeuses كثرتو في ال prix، نقصوا على حبيباتنا اللي ما عندهمش. لما يدوروا على دورو، لما يدوروا على دورو ولا السقي. انا نجم نروح عند ال coiffeuse، ماشي ما نجمش، بصح ما بقات تبرد لي في طفاري منا تجرحني. انا كان كي حكيت ما جرحت روحي ما والو، بعدين نبقى نطنطوني ما نجم ندير لا ménage لا ميحزانو. et voilà البنات هاماني جاو top، تنساوناش من الاشتراك.